لو سمعت أي جملة من دول وأنت في التوكيل لازم تهرب فورا. 5 جمل بيستعملوهم عشان يسحبوا فلوسك وأنت مش حاسس. ركز معايا كويس وهكشف لك الفخ ده دلوقتي. أول جملة، دي مشكلة شائعة في النوع ده من العربيات. الحقيقة مش كل حاجة شائعة لازم تصلحها فورا، أوقات بيضخموها عشان تحس بالخطر. الجملة التانية، لو أجلت التصليح ده ممكن تعمل ضرر أكبر للعربية. الحقيقة في مشاكل بسيطة ممكن تتحمل وقت، مش كل حاجة محتاجة إصلاح فوري. الجملة التالتة، إحنا بننصحك تغير القطعة دي كمان احتياطي. الحقيقة التغيير الاحتياطي مش دايما ضروري، أوقات بيكون بس عشان ترفع الفاتورة. الجملة الرابعة، العرض ده ساري بس النهاردة. خد بالك دي حركة ضغط نفسي كلاسيك، ما تخليش حد يضغطك في قرار مالي. خامس حاجة، مش هنقدر نضمن لك العربية لو مشيت بيها كده. الحقيقة في بعض الحالات الضمان فعلا مش بيغطي كل حاجة، بس الجملة دي ساعات بتتقال لمجرد تخويفك وتخليك توافق. المرة الجاية لما تدخل التوكيل وتسمع واحدة من الجمل دي افتكر الفيديو ده ووقف نفسك. لو عايز تعرف ازاي تناقش مستشار الخدمة وتاخد احسن سعر من غير ما تتورط، استنى الفيديو الجاي. اعمل لايك واشترك عشان ما تفوتش الفرصة. سلام.